سلام خوتي العزاز داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. تنطمئن على المغاربة ديالي كاملين فين ما كانوا. كنوجه لكم التحية وال dédicace من هذا المنبر ديال اختكم سوسو. تحية للخوت ديالنا، تحية les fans، تحية للمتتبعين ديالي كاملين العزازين. كاع تيبغي سوسو واللي ما كيبغيهاش كنوجه له التحيه. كلكم عزازين وكلكم غاليين. وكنوجه التحية طبعا للناس اللي كيسولوا فيا في الواتساب والناس اللي كيدخلوا عندي ديما كيسقسيو عليا. بارك الله فيكم. صراحة سوسو عندها واحد الجيش اللي غنقول لكم الناس كتبغيها، وفعلا كاينين الناس اللي ما كيبغيونيش، ولكن تحياتي ليهم او dédicace اللي ما بغاناش تعمى عينو هكا نديرو. تحية لخويا الساكس مصطفى، وتحية لحميد الرغيف، وتحية لنعيمه ام انتصار، تحياتي لنعيمه السعيدي، وتحية لخويا البوز، وتحية لسعيد مزيل. تحية لكم كاملين، واغلى واحلى واحلى تحية من المنبر ديال اختكم السوسو. عوده جديدة وفيديو جديد. الخوت سمحوا لي بزاف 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 بزاف، راه درتها معكم صراحة، غيبت على اليوتيوب واحد الغيبة اللي حارة صعيبة. الخوت الصراحة الله كان عندي شي حاجة راني قديتها، ودابا راني رجعت وراجعت كما يرجع احمد من المدرسة. عوده جديدة ورجعت هذه المرة بقوة. ما نكذبش عليكم الخوت، راني دخلت اليوتيوب شفت واحد الضجة واقعه، راه حسبي الله ونعم الوكيل في هاد الكلاب، في هاد المتسخه، في هاد الكلاب الضالة، في هاد الناس اللي ما تيخافوش الله سبحانه وتعالى. زعما راه حسبي الله ونعم الوكيل، راها نايضه المجامر شاعله الخوت. ايوا ما كاين عام شطا وقدم، راه هادشي هذا تيخوف الصراحة الله. وملي مشات سوسو كما تيقولوا الناس الاغلبية خليت بلاصتي. علاش؟ لحقاش كنت نعطي العصير للكلاب، راه الكلاب طاغو طاغو طاغو، ما بقيتش تما. ودابا رجعت من جديد الخوت، كنشوف واحد القضية، واحد الزله، واحد صافي اللي حقروا عليه تيحطوه تحت الصباط وتيوركوا عليه. ولكن الحمد لله انا الصراحة ما كاينش شي واحد تيقدر يدور بيا. علاش؟ كيعرفوني فران وقاد ذبيحة وما نشويهم في ليلة وتجيني قليله. ها الخوت كنشوف ديك مولات التقبالي في بلاد الغربة اللي الصراحة الله عندي الارشيف ديالها وعندي السيناريو كما تيقولوا، عندي السينتا السيديه ديالها من الاول حتى الاخر. الخوت كيفاش كانت الحالة ديالها هنايا، وكيفاش كانت متشرده اللي قال هذاك، وكيفاش كانت فاسدة وفاسقه وخانزه ومارجه وكالبه اللي قال هذاك، وكلبه من النوع المسعوره. الخوت ديك اللي كتنبح الصباح وفي العشية وتضرب من الدروبه. الصراحة الله كيفاش تمشات، اشنو كيفاش دارت، كيفاش طريقتها، كيفاش دات مع هذيك بنتها. والصراحة الله الخوت راه انها واحد القضية اللي ما عارفينهاش نتوما، انها راه سارقه الفلوس لواحد العصابة وكانوا غيقتلوها وبزاف ديال الحوايج. اخوتي راه شي ارشيف عندي خانز عليها، راه غنخرج لك الساعة وغنتقرع عليها واحد التقريعه اللي صعيبة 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 صعيبة. صراحة ناضت وكتعاير في ام انتصار، وكتعاير صراحة الله في خويا مصطفى الساكت، وكتعرف الناس اللي ما وصلاهمش. علاش؟ حقاش هما هادشي كامل علاش؟ باش يطلعوا القنوات ديالهم، باش تطلع الكلبة المسعوره الجيعانه اللي كتوري لعباد الله اجي تشوفوني باش كنفطر بقرعه زيت العود. الخوت جابت قرعه زيت البلدية وكتقول لهم شوفوا باش تنفطر، هانتوما شوفوا ثلاجتي باش تنفطر. دارت شي دوره في شي سوق وسعات شي سعايه اللي قال هذاك ولا عطاها شي واحد شي حاجة، عاد جات حلات ديك الثلاجة وكتوري للناس شوفوا باش كنفطر، شوفوا باش كنتغدى. هيا بنتي اش غتدي للمدرسة؟ حقاش البنادم ملي تيكون جيعان وتيكون مقهور مدوز واحد الميزيريا تيبقى يبين داكشي اللي كياكل. من الناس الاكثرية ما كيبينوش داكشي اللي كياكلوا، بالنسبة للناس الشبعانين ما كيبينوش نهائيا داكشي اللي تا ياكلوا. وتتخرج وكتبقى تحل فمها وتتبقى تهضر وتتبقى تقول بان صراحة الله كذا ومنتصر دارت هذه، فعلت هذه، تركت هذه، دارت هذه، دارت. الصراحة الله السفيه ينطق بما فيه، لحقاش هي عاهره وفاسقه شارفه مسخه، تلات بها الايام ما تلقات ما دير. قالت اجي نحط واحد الكاميرا قدامي ونجلس نبرد قلبي ونخرج داك الكبت اللي فيها لداخل. علاش؟ انها متشرده دابا وشردت معها حتى بنتها وجالسه تما لا اوراق لا حتى شي حاجة كما كتعرفوا، راه جالسة متشرده، راه اللي ما جابتهم الفشلوق ديالها ما كتاكلوش، وجالسه تمايا كتعاير في الناس، وهي راه فيها اللي قال هذاك ما يتقال في عام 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 يا عباد الله، وانا نخرج نشرشم فيها عام وما نساليهاش من راسها رجليها. وارشيفه خانز معمر 60 دفتر ديال 60 ورقة. وما يساليش نهائيا. تخرج تعاير ام انتصار، تخرج تعاير نعيمه السعيدي، تخرج تعاير هادي، كل مرة شاده في واحد تتعلق في الحيوط اللي عارين عليها. صراحة الله كون كانت عارفه السيفته كيفاش عامله، عرفت ارشيفه كيفاش عامل، عارفه السيناريو ديالها كيفاش داير، ما غتجبد حتى شي واحد. ولكن الله ينعل اللي ما يحشم، الله ينعل اللي ما يحشم، الله ينعل اللي ما يحشم. صراحة الله حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. الخوت غندوز لكم واحد القطة بالنسبة لهويا مسطار. اكثر الناس اللي تيهضروا عليها بزاف بزاف بزاف، واحد الضجة اللي نايضه انها قرعت راسها ودارت وفعلات، انها بغات دير ال buzz، انها بغات دير هادي، بغات دير هادي. الصراحة الله حسبي الله ونعم الوكيل. بالنسبة لراسها هذاك وهي حره فيه، بغات تقرعو، بغات دير ال buzz دير. هيام اصلا مريضه اصلا، اللي ما عذرش هيام ربي الحبيب غادي يعطيه داكشي اللي فيها. هيام مدمنه، هيام مريضه، هيام فيها امراض نفسية. هيام une fois الواحد تقولي لي خاصك تمشي تداوى، تيقول لك لا، اذا تيكون مريض. ملي انسان تقولي تمشي تداوى ولا ما كانش مريض، ديك النفسية ديالته تجي سهلة باش انك تقولي لي هذيك الكلمة ديال تمشي تداوى عادي. ولكن هي مريضه الخوت العزاز، باش بنادم يبقى يتشفى، اللي تيتشفى ربي راه كيعطيه داكشي اللي في الانسان اللي تشفى فيه. صراحة الله ما خاصناش نتشفاو في خوتنا المسلمين كما كان النوع ديالهم، ما خاصناش نهائيا نتشفاو فيهم. الخوت باقي غادي نخرج وغادي ندير لكم يعني vidéo en détail. دابا جيت ندير غير واحد الخلاصة ديال الكلام بالنسبة لي درت واحد الدورة في اليوتيوب، كنشوف هاد الضجة اللي نايضه وهاد الروينه اللي نايضه هادي. والصراحة بالنسبة للكلاب الضالة المفترسة كنتحداهم 1000 مرة. بالنسبة ما هضروش على هيام، ما هضروش على ريتاج، ما هضروش على هاد الجهة، ما غاديش نهائيا يصيبوا علاش يهضروا نهائيا، غادي ينوضوا يفترسوا بعضياتهم بحال الكلاب. وانا كنتحداهم ما يهضروش في الموضوع ديال هيام، ونشوفوا شنو هي السينتا اللي غادي يجبدوا. علاش ما عندهم حتى شي سينتا اخرى جديدة اللي غادي يجبدوا؟ علاش؟ لحقاش هما تينضغوا هاد السينتا ديال هيام ويعاودوها. هيام خرجت، هيام دخلت، هيام دارت، هيام تابعينها بحال الظل ديالها. هادشي اللي كنقول لكم الخوت العزاز، وحسبي الله ونعم الوكيل في هادشي هذا اللي ولا في هاد اليوتيوب. ما بقاتش شي حاجة كتفرح، ما بقاتش شي حاجة كتبشر بالخير، ما بقاتش شي حاجة. هاد الكلاب دخلنا عليكم بالله، خليو الشتا طيح. انا بعدا تنقول لكم خليو غير الشتا طيح. شوفوا العام كيفاش داير، شوفوا الاعوام 3 سنين كيفاش دازت، الجفاف، القهر، شي تيقتل شي، شي تيضرب في شي، شي تيقرد في شي، هادشي ولا كيخنق. هادشي هذا صراحة الله راه ولا تيخنق. طب عاد مسالة فشلوقه، مولا الثقبه عاد مسالة فشلوقه. وجمعوا راسكم نعالة الله على الاصل، دمكم نعالة الله على الاصل، جد باباكم الكلب. لما جمعوا راسكم يا بنات القحبات، جمعوا راسكم يا الكلاب، جمعوا راسكم يا الكلبات اللي عندها شي بلاصة تدخل فيها وتسد عليها. راه الله سبحانه وتعالى ما بقاش تصب عندنا الشتا في طريقكم يا ولاد القحبه، راه في طريقكم ما بقاتش الشتا نهائيا تطيح علينا. سمعتوني؟ دابا الخوت ما بغيتش نشرشم، ما بغيتش نخسر الهضرة. علاش؟ عندي ولادي دابا جاو، واحد جا من المدرسة، واحد جا من الحضانة، كاينين هنايا. mais غادي ندير لكم واحد الفيديو ما يكون حتى شي واحد معايا في الدار، وغنعطي العصير لولاد القحبه على حقه وطريقه، وحده وحده، كلبه كلبه، كلب كلب، وغادي نعطي لدينهم تشرشيم تشرشيم تشرشيم، كل واحد نحطو في الكرسي اللي تيستحق. هادو الزوامل هادو. علاش؟ لحقاش غبت غيبه حارة صعيبة، الناس كلشي كيقول لي خرج السوسو، خرج السوسو، خرج السوسو، ولكن غادي نخرج واحد الخرجه اللي غادي نخرج الاصل دمهم عينيهم واحد بواحد. علاش؟ لحقاش هادشي هذا اللي تيديروا فيه طغاو بزاف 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 بزاف. حسبي الله ونعم الوكيل. دابا الخوت راني جيت ضربت غير واحد الدورة، ضربت واحد الطليله وشفتكم، توحشتكم صراحة الله، توحشت les fans، توحشت الوجوه الزوينة، توحشت العائلات الزوينة، توحشت الناس اللي كيسولوا عليا وكيسالوا عليا وتيدخلوا عندي في الواتساب. تحياتي لكم، تحياتي لكم، حتى انا كنبغيكم فعلا وكنموت عليكم صراحة، بلا بكم ما تكونش السوسو. كنتمنى منكم الخوت الدعم، تنتمنى منكم ال partage، اللي شاف الفيديو يبارطاجي، اللي شاف الفيديو اللايكات، خليونا كومونتيرات، كومونتيرات مفتوحة، اللي بغى يقول شي حاجة يعبر ليا كما بغى، اسود احمر ابيض، الالوان كلها نحبها، المهم يعبروا كما بغيتوا الخوت العزاز. ولكن تنبغي ال partage وكنبغي الدعم الخوت. علاش؟ لانني جاني الفشل، جاني الملل، يعني ما كاينش ال partage، ما كاينش المعاونه، ما كاينش الدعم. يعني كتشوفي. القناة ما كتطلعش، وانك تشوفي انك تعطي من مجهودك وتعطي من اي حاجة وفي الاخر القناة ما كتطلعش. عاونونا بشوية الدعم، عاونونا بشوية ال partage، عاونونا باللايكات ديالكم تيهمونا. وخليني نعصر لكم ولاد الكلبة، كلب كلب وكلبه كلبه. سمعتونا الخوت؟ كنموت عليكم وكنحبكم في الله، وكنقول لكم الى فيديو جديد ان شاء الله. من هنا دابا القدام تسناوني، تسناو الجديد، تسناو الفيديوهات ديالي، راه ما كاين غير العصير في الكاس كبير. يلا خليت لكم راحة البال، احبكم في الله، والى فيديو جديد ان شاء الله. اش غتقول يا حسام؟ ديروا like و dislike، ديروا like. قالك ديري dislike. ويلي ويلي. ديروا like وكل شيء، وديروا like like و abonner، partage. سمعوا ولادي اش قال لكم؟ قالوا لكم ال partage. باباس. partage، قال لكم اللايكات وال partage و abonner. الخوت العزاز ما تنساوناش منهم ضروري، باش هكا تشجيعا لقناه ديال سوسو باش تزيد القدام ان شاء الله يا ربي. بفضلكم وبفضل الله سبحانه وتعالى غادي نزيدوا ان شاء الله القدام. من دابا نبقى نخدم على القناة ديالي بواحد الجدية وواحد الحماس، وانتم تعاونوا معايا الله يجازيكم بخير. الخوت العزاز خليت لكم الراحة وجبت شفتكم بخير على خير. كنحماق عليكم وكنبغيكم، والى فيديو جديد ان شاء الله.